السلام عليكم. كي دايرين الخوت؟ لاباس عليكم المغاربه؟ السي عادل الميلودي، قبل الميلودي باقي سميتك عادل بلا ميلودي. انا هو السيد اخويا اللي كنت ساكن وياك في دار السباعيه، عند زينب بنت زينب معوقه مسكينه الله يشافيها، والكبيره مراتك ما فيها لا هادي لا هادي. 93 94 95 96 زادت عندك البنت. وهادشي اخويا ما فيه لا كذوب لا والو. كنتي ديك الساعه تخدم بالليل في الطوبل 07 وتجي تنعس بالنهار، وانا كنت ساكن انا وياك في دار وحده. هذا معاك عزيز السرغيني اللي كان ساكن معاك في دار السباعيه، اللي تزاد عندي انا الولية تما 95 في شهر 5. وانت ديك الساعة طاح الكبيرة الولية ولا امنية ولا الله اعلم، عنده 6 شهور، وعقبت خرجت حاملة وولدت لك في 2096. واخويا هادوك راه ولادك ما فيها لا نفاق لا كذوب لا والو. وقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وراه الناس ما تيكذبوش عليك، وهذيك السيده مسكينه ما كذباتش عليك، وديك الهضره اللي تقول ديال الطريقوار وداك الشيء اقسمت لك بالله العلي العظيم ما فيها. ما فات لا بغيت تهم ديك المراه في الشرف ديالها، اقسمت لك بالله العلي العظيم اللي قاسم الدنيا والدين الا ولادك هادوك، ولادك وربي شاهد عليا، والا كذبت عليك ربي حاسبني. وانت بلي غدير تحاليل وإلا خرجوا ولادك غتغرت عليا، خرجوا ماشي ولادك غوت عليا المغرب انا كامل يقول لي الله ينعلك.